بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معانا يا جماعة لايف النهارده مميز جدا جدا جدا. يعني لايف مميز ازاي؟ يعني معانا يا جماعة النهارده قنبلة من قنابل مول مكة للمفروشات. وهكذا يا باشا. معانا النهارده يا جماعة حاجة بسم الله ما شاء الله جميلة جدا، حاجة مميزة هنشرحها لكم دلوقتي اهيت وهنقول لكم عليها. طبعا يا جماعة ديت كانت محتاجة استاذ محمد هو اللي يشرحها. لان انا قعدت اشرح وقعدت اقول وقعدت اعمل، طبعا مش هاجي زيه. يعني هو طبعا كان يشرحكم بدقة عالية، بص بتفاصيل محددة، لكن انا على قد ما اقدر احاول برضه اشرحها لكم. طبعا ده يا جماعة افتح كده التانية. ده يا جماعة كده حاجة بسم الله ما شاء الله لسه جاي حالا، هو على وصول لسه جاي حالا اهو. والله يا جماعة بص اوعى كده اوعى كده يا محمد، بص يا جماعة لسه حتى الرجالة بتنظم العربية هناك اهي. بص دي لسه حالا طازة، والحمد لله بفضل ربنا لسه نازله عند مول مكه حالا اهو. اللي عند مكه مش عند يا حد جماعه غير عند حد، لسه نازله عند مول مكه حالا اهو. اللي عند طب دي يا مكة جماعه مش ايه؟ عند عشان حد. عشان ما نطولش عليكم برضو، دي يا جماعه ايه؟ طب دي يا جماعه كوفرتا؟ دي كوفرتا يا محمد؟ لا. طب دي دفايه؟ ولا طبعا. طب دي يا جماعه بطانيه جاكار. دي يا جماعه بطانيه جاكار. بصوا يا جماعه لسه نازله اهيت، لسه الرجاله بتحمل اهو. الله يعينك يا حمو. دي يا جماعه بطانيه جاكار. طب ايه البطانيه الجاكار دي؟ البطانيه الجاكار دي يا جماعه معموله بتصنيع عالي جدا جدا جدا، وبمكنه بسم الله ما شاء الله تصنيعها عالي قوي قوي. المكنه دي يا جماعه موجوده، هي مكنه وحيده بس في مصر كلها اللي بتصنع البطانيه الجاكار دي. والمكنه دي يا جماعه مش موجوده غير في المكان بتاع البطانيه ده. يعني يا جماعه هي مش موجوده غير في المكان ده. طب بتاع مين؟ الحاج مختار السمول. الخال الخال اضرب يا خال. بص يا باشا دي يا جماعه مش موجوده غير في المصنع ده. يعني طب لو في مثلا مكان تاني او هتعمل لك يا باشا حاجه تانيه مختلفه جدا بفينش مختلف، يعني زي ما نقول كده مثلا درجه تانيه. طب افتح يلا رمضان، افتح يا باشا يلا ونشوف يا جماعه مع بعض كده اهوت. ده يا جماعه الخداديه، دي يا جماعه بطانيه بطقم سرير. ده يا جماعه بطانيه بطقم سرير. ده يا جماعه كده الخداديه بتاعتها اهيت حاجه بسم الله ما شاء الله. الله اكبر الله اكبر. بصوا يا جماعه عامله ازاي، بصوا يا جماعه تطريز. انا بقول لكم يا جماعه معموله، هي مكنه وحيده في مصر كلها. يعني ولا هتلاقي حاجات بالامكانيات دي ولا بسم الله ما شاء الله الفينش ده مش هتلاقيه. يعني مكنه يا جماعه جوده عاليه قوي قوي. الحاج مختار وابو مكه بيضحي. مول مكه بيضحي. بصوا يا جماعه ديك يا جماعه. نطلع على البطانيه عشان نشوفها. يلا بصوا يا جماعه المفروض اصلا دي ما تفتحش كده ونبهدل كده، بس احنا هنفتح وهنشوف. يا باشا على العليان. ماشي يا باشا حبيبك دي. الحاج مختار. بصوا يا جماعه احنا هنفتح اهوت وهنشوف مع بعض. طبعا استاذ محمد لو كان هنا ما كانش يرضى يعمل في الحاجه دي كده. اول مره نزل الشغل هنا. حبيبي يا باشا. حبيبي يا باشا حبيبي يا كبير. بصوا يا جماعه لسه الشغل اهوت. والله يا جماعه كان في كميه كتير، كان في ضغطه شغل النهارده، كان في شغل كتير قوي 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 قوي. بس والله احنا ما كناش هنطلع بلايف، والله كنا ناجل دي يا جماعه لبكره، بس قلنا نطلع كده نوريها لكم ان في ضغط، في حاجات كتيره قوي طلعت. فقلنا يا جماعه نوريكم. بس يا جماعه اهم حاجه بس يا جماعه الصوت تمام ولا لا؟ طبق يا حاج. انا طبق يا باشا. طبعا يا جماعه زي ما قلت لسه قايل، لو استاذ محمد كان هنا ما كانش يرضى. بصوا يعني يفتح دي، هو مش بيت اصلا بعد اللايف يعني يرن عليه يقول انت عملت كده ليه؟ بس بصوا يا جماعه الله اكبر. بصوا يا جماعه عامله ازاي، بصوا يا جماعه عامله ازاي. ايه ده يا جماعه؟ بصوا يا جماعه التقفيل، بصوا يا جماعه التقفيل عامل ازاي. ايه ده يا جدعان ده؟ ايه ده يا جماعه ده؟ لا صنع الصين ولا صنع اليابان ومش موجود منه. بصوا يا جماعه المكنه بقول لكم عليها يا جماعه. بصوا يا جماعه الحته الصغيره ديت ده يا جماعه اللي فعلا بتبين جوده المنتج والجوده بتاع المكن نفسه. يعني شايفين الحته التفصيله الصغيره دي، هي ده يا جماعه اللي بتعمل كده. لا تلاقي مثلا فتله هنا ولا تلاقي هنا ولا تلاقي هنا. بصوا يا جماعه القصه عامله ازاي. بصوا التقفيل عامل ازاي. بصوا داير ما يدور، ما تلاقيش غلطه على المسطره زي ما بيقولوا. على المسطره ده شغل يا جماعه، شغل مهندسين يا جماعه. طب عشان ما نطولش عليكم، بصوا يا جماعه دي الرسمه بتاعتها اهيت. ده يا جماعه الرسمه دي يا جماعه اهي، زي ما نرجع نقول تاني، دي يا جماعه بطانيه جاكار مش كوفرتا. دي يا جماعه بطانيه جاكار مش كوفرتا، معاها طقم سرير. تمام، معاها طقم سرير يا جماعه اهي زي ما شايفين كده الرسمه اهيت. نشوف الصوره يلا باش نشوف الوانها. يا جماعه ايه، لا نشوف الوان، نشوف بس الالوان دي الاول، بعد كده نخش على موديل تاني. يلا الميك انا عايزك معانا. انا اول مره يا جماعه اطلع معاكم لايف، فيا رب كده اكون خفيف عليكم، ما يكونش دمي تقيل عليكم كده. بص الله اكبر. ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله. الله. بص يا جماعه اللون كده بس عشان الفاكيوم عشان التصوير. ايوه صلى على النبي يا رجاله. ثواني كده عشان الله اكبر. بص يا جماعه ده يا جماعه لون الكافيه. وبص يا جماعه في برده ميزه جميله جدا، ان يا جماعه الكوفرتا بتلاقي الملايه لا ما تفتحش خلاص زي ما هي كده.
بص يا جماعه الكوفرته الملايه بتاعتها نفس يعني نفس النقشه دي بالظبط، ده نفس اللون، وواخده من نفس نقشه اللي هو البطانيه. بص يا جماعه اهي، شايفين اهي يا جماعه، يعني واخده نفس نقشه البطانيه. بصوا الله اكبر، حتى الخدات الرسمه. خش يا باشا على لون تاني يلا عشان ما نطولش عليكم يا جماعه. الله بص يا جماعه لون البوم ده لون ضرب نار، ده ضرب، ده ايه ده محمد، ده ايه ده ايه ده اضرب ده ايه اضرب نار، اضرب عند بص ابو يا جماعه رمسي مول الله مكه بتاع اكبر الله الغلابه. اكبر الله اكبر. بص يا باشا، بص يا باشا الالوان، بص يا جماعه حاجه الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، شغل عالي، حاجه جميله جدا ومميزه مميزه يا جماعه، والحمد لله فضل ربنا لسه ما نزلتش غير في مول مكه. تعالى كده يا عم اسلام. بص يا جماعه مول مكه اهو، يلا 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 ارفع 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 لسه يا جماعه ما نزلتش غير في مول مكه. خش يا باشا على اللون يلا يلا يا محمد، يلا يا رمضان افتح يا باشا. الله بص يا جماعه الوانها كلها يا جماعه احلى من بعض، يعني ما تلاقيش لون مثلا كده او كده، او تلاقي مثلا لون كئيب او لون مش ماشي مع بعض ومش ماشي مثلا مع لون الكوفرته مع لون البطانيه قصدي سوري. بص يا جماعه بسم الله ما شاء الله، صلوا على النبي. الله اكبر. خش يا باشا على اللون الاخير يلا. بعد كده يا جماعه نخش على الرسمه ثانيه، هي اكتر من رسمه بس هنخش عليكم واحده واحده. خشوا يا جماعه بصوا معاكم حاجه حاجه. الله لا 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 بقول لك افتح دي افتح دي، انا عامل زي محمد بلا باجي لون يعجبه، بقول لك افتح دي افتح دي بقى رمضان. هنضحي يا برنس هنضحي. معلش بقى يا محمد، عارف ان انت عارف ان انت هتعلقني بعد الله على الفتح اللي انا بعمله ده. بس الصراحه هي تستحق ان احنا نجيب فاكم ونشوفها، يعني بجد والله من جمالها وحلاوتها بجد والله. طب قولوا لنا يا جماعه ايه رايكم كده يا جماعه، ولا انا ما بعرفش اشرح؟ طيب احنا مش هنقدر نفتح اكتر من كده يا استاذ اسلام. بصوا يا جماعه الله اكبر الله اكبر. بصوا يا جماعه اللون يا جماعه، ده يا جماعه اسمر، بصوا بصوا. طب افتح الخداديه ماشي، افتح يا باشا الخداديه. هو كده هنتعلق خلاص بقى خلاص بقى. بصوا يا جماعه بص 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 بصوا الله اكبر الله اكبر. بصوا يا جماعه عامله ازاي، ايه ده ايه ده يا جماعه. بصوا يا جماعه ما تلاقيش يا جماعه اي فتله صغيره كده طايشه هنا او هنا او هنا، لا سيبها، ما مش عايز تعمل حاجه، عايزين نبني على الطبيعه. بصوا يا جماعه عامله ازاي، اللي عنده من ده كذاب. برواز برواز ده يا جماعه برواز. والمكنه دي يا جماعه المكنه اللي مصنعه دي مش موجوده غير في المصنع ده، عند الخال في المصنع ده بس، يعني انسى انك لو موجوده في مصنع تاني يا باشا، احب اقول لك كده بالعربي زي ما بيقولوا درجه تانيه يا باشا، شغل مش اللي هو حاجه. بصوا يا جماعه ده برضه يا جماعه، طب نجيب بس ايه، طب نجيب بس كوفرته بعد كده اوريكم الطقم. بصوا يا جماعه دي يا جماعه زي ما قلنا كده، نخش على حاجه ثانيه. شيل يا باشا يلا، خش بقى على البوم، هات بقى البوم ديت، حد الله الله. بصوا يا جماعه ده يا جماعه بطانيه جاكار برسمه الحصان سعره. بصوا يا جماعه الله اكبر، حاجه بسم الله ما شاء الله جميله جدا، مش جميله بس والله، ده حاجه تحفه بجد. بصوا يا جماعه عامله ازاي، بصوا الله اكبر. ده يا جماعه الملايه برضو بالبطانيه، ده يا جماعه بصوا يا جماعه اسمع النظام، اقسم بالله. افتح يا باشا افتح، لا صيني ولا تايواني، افتح مول مكه هو اللي ربنا افتح بس افتح يلا. لا ما تفردهاش بالله، مش هنفرض والله، هنشوفها بس على الطبيعه والله ما يفرق. معلش انا عارف ان هو اسمه محمد هيعلقني بعد الله يفتح بس غلط. اسمع عاد سكينه ولا حاجه الله اكبر. وسيبهم عشان يتصوروا. امسك يا باشا سيبها زي ما. بصوا يا جماعه الله اكبر الله اكبر. ايه ده الحصان ايه ده الكسبان. ايه ده بقول لك ايه هنشيل. طب افرض يلا يا باشا، افرض بقى ضيع معلش يا استاذ محمد انا اسف، بس انت هتشوفها هتلاقي عندي حق. بص امسك ايه ده ايه ده يا جدعان، ده ايه ده يا جدعان، ايه ده احسن الله. بص يا جماعه بطانيه عامله ازاي، بص يا جماعه ده يا جماعه بطانيه لا اروع ولا اجمل. طب بص يا جماعه التقفيل، بص يا جماعه ضريه، بص يا جماعه عامله ازاي، بص يا جماعه خامه عاليه جدا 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 يا جماعه. الخامه دي لو تعبانه او الخامه دي مش كويسه عمرك في حياتك ما تطلع درجه اللون دي بالرسمه دي والله. افرد يا باشا، افرد والله يا جماعه ديت لو خامه تعبانه او معلش المكن اللي هو المصنع الحاجه دي تعبان والله ما يطلع الحاجه دي كده. ده يا جماعه تحس ان هي بصوا رسمه فنيه من هي بتطلب بالالوفات، عندنا احنا هنا بقى بالغلابه. بص دي يا جماعه الملايه بتاعتها اهيت، ده يا جماعه الخداديه بتاعتها برضه اهيت. خش يا باشا لون تاني. بصوا يا جماعه الخداديه، بصوا الخداديه عامله ازاي، بصوا والله العظيم يا جماعه الخامه لو مسكتوها وشفتوها فعلا
بص يا جماعه قلب ضرايب. بص التقفيل. افتح يا باشا السوسته. بص يا جماعه السوسته شغل عالي، شغل عالي عالي. الله بص يا جماعه التقفيل جوه عامل ازاي. استنى افتح يا عم شوف الحاجات دي. افتح يا باشا. بص يا جماعه الخمر. بص يا جماعه التقفيل من جوه عامل ازاي. ايه ده يا جدعان ده؟ ايه ده؟ الله اكبر. بص يا باشا. بص يا جماعه الرصاص عامل ازاي. بص الالوان عامله ازاي. العروسه اللي بتحب الغوامق. بص يا جماعه الالوان. ايه الالوان الجامده دي يا جدعان؟ ايه الالوان الجامده دي؟ بص يا باشا. يا نهار ابيض يا جدعان، يا نهار ابيض. ايه ده؟ هو بيعمل الوان غريبه قوي يا جماعه، بيعمل الوان يعني بجد والله انا اول مره اشوف الالوان دي. طب يا جماعه لو حد شاف الالوان دي بجد في حاجه زي ديت يقول لنا دلوقتي حالا اهوت. لو حد شاف اللون ده يقول لنا معلش يعني. مفيش اللون ده عند مول مكه. مول مكه يتحدث عن نفسه. يا لهوي. طب اقول لك ايه، يلا يا باشا يلا افرض اطلع لي. طب يلا هو هنترفد من شويه. انا اترفدت على ايدك كده. احلى كنا فرقنا. الله اكبر. بص يا باشا افرد. محمد يا علام. خلاص بقى معلش بقى. سامحنا بقى يا استاذ محمد احنا اسفين على اللي احنا بنعمله ده. ايه ده يا جدعان؟ ايه ده يا جماعه؟ الله اكبر. اللون مش باين، خد بالك من الصوره قوي. بص يا جماعه بطن. لا مش باين. ايه يا باشا بتقول ايه بس؟ مش باين. بص يا جماعه الجمال عامل ازاي. جمال. بص يا جماعه الله اكبر. ده يا جماعه بطانيه. بص يا جماعه تحس يعني اقول ايه. بصوا شايفين يا جماعه الرسمه. بص يا جماعه شايفين الظهر عامل ازاي. بصوا تقفيل يا جماعه حاجه عاليه جدا وخامه الله اكبر نظيفه جدا يا جماعه. المصنع ده والله جاب مكنه هي وحيده بس موجوده في مصر. المكنه دي يا جماعه بتاعت الموديل ده هي مكنه وحيده موجوده في مصر بس. بص الله. شوفوا يا جماعه معاك بطانيه على الوشين زي ما بيقولوا كده. بصوا يا جماعه. بصوا شايفين يا جماعه العظمه. شايفين يا جماعه الخامه. شايفين يا جماعه الخامه والعظمه يا جماعه. ايه ده يا جدعان ده ايه ده طيب. ده ايه ده؟ هنعمل الترند بتاع ده. ايه ده يا جدعان ده ايه ده؟ الله اكبر. يا دي الحصان. يلا يا باشا خش على الوان. يلا نفرجوا الوانها. جبنا يا باشا كل. بص يا جماعه الخدوديه. ده يا جماعه الخدوديه. خش يا باشا يلا الوان يلا. ما عادش جبنا الوانها كلها. بص يا جماعه ده موديل يا جماعه اهوت. ده موديل ثالث. هات الرسمه يا باشا. مش هنفتح لا كفايه كده عشان ايه هنتعلق. لا هنتعلق بجد هنتعلق والله. بص يا جماعه دي يا جماعه بطانيه. بص يا جماعه دي يا جماعه نظام كده بالظبط يا جماعه شراشيب. بس طبعا يا جماعه حاجه نظيفه جدا. دي يا جماعه برده معاه ملايتها. بص يا جماعه كوبرتا بملايه شغل عالي قوي. شغل الطقم كله لون واحد. بص احنا مش هنقعد نتكلم ونقعد نحرق جاز عشان الناس ما تنساش من الكلام. احنا هنرمي على الطبيعه على طول. بص يا جماعه اقسم بالله جمدان والله جمدان. خش على يلا. اللي عنده زينا نقول له يا عم فرنسي الغايب بجسمه والحاضر باسمه. اضرب بقى. عنده مندي. ايوه كابتن. انت بتاع الغلابه يا فرنسي. بص يا باشا الله اكبر. بص يا جماعه دي يا جماعه لون تاني اهوت. الله. بص يا جماعه لون كفرته لون بطانيه قصدي معلش. بص يا جماعه لون البطانيه عامل ازاي مع اللون بتاع الملايه. شغل عالي جدا. الله اكبر. اهو خش معانا يلا. رجاله من مكه قاموا بالواجب. الله اكبر. خش يا باشا يلا. خش يا باشا خش رمضان يلا. ورينا الوان يلا. قالك هيمسكك ينفخك بيقول لك انا هرى عليكم كفايه. معلش يا استاذ محمد انا اسف. الله. بص يا جماعه الالوان. والنبي هتفتح حاجه ثانيه يا اسلام. بص الله. النمر بقى. الله. لما بيحضر. طب بقول لك ايه. طب استنى قول له عايز افتح النمر ينفع؟ طب قول له كده انا اقول لك في قلب اللايف انا عايز افتح النمر ده ينفع ولا لا؟ النمر لما بيحضر. طب بقول لك انا عايز افتح دي ينفع ولا لا؟ ما هي ما بين هنا. بص يا جماعه عامله ازاي الالوان. بص يا جماعه الله. طب بقول لك هنشيل فاكم بس. طب سوا لو فيها رفض بقى خلاص بقى ما هفتحها خلاص. هنشيل فاكم بس. طب شوف رد عشان مش باين عندي. انا بقول لك انا قدام الناس كلها انا عايز افرد دي. بيقول لك الولد عماد الارضيه فين؟ استحملنا يا فرنسي بقى معلش. طب بصوا يا جماعه اقول لكم على حاجه حلوه. لو عايزين نفرد دي قولوا في قلب اللايف. يعني بص اعلان جمهوري كده الاول. لو عايزين يا جماعه افرد دي قولوا في قلب اللايف. افرد يا حاج وخلاص بقى هي كلها بقى هي فرط. طب افرد يلا. هي فرط.
هي فرطت مش لاقيين خلاص بقى انا بص، انا هفرد ده يا جماعه وهمشي انا عشان انا خلاص بقى اترفدت. لا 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 ما بتهزر يا استاذ محمد، ودي ما ينفعش تتفرد الصراحه يعني. ايه ده يا جماعه؟ كده انت هتبقى مستخبي. ده ايه ده يا جماعه؟ ده ايه ده يا يا جدعان؟ حاج افرد خلاص ايوه وفرتك الله، فرتك فرتك خلاص. بص يا افرد جماعه وايه يا دكتور؟ الله اكبر. بص يا جماعه، بص يا جماعه، ايه ده ايه ده ايه ده؟ ثبت بقى ثبت بقى عايزين نشوف الرسمه يا ابني. بص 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 يا جماعه، اقسم بالله اطلع فوق اطلع فوق بقى، اطلع فوق عايزك اطلع اطلع اطلع. بص يا جماعه خدوا سكرين شوت بقى، والله تنفع خلفيه، اقسم بالله سكرين شوت خلفيه لوحدها اهي. اقلب بقى حاجه ده يا جماعه بطانيه والله. ايه ده يا جدعان ده؟ طب ده ايه ده يا جدعان ده؟ ايه العظمه دي؟ ايه ده يا جدعان ده؟ بطانيه يا باشا تمشي معاك وشين. وحاجه يا جدعان اللي شاف دي فعلا دي والله لسه اهي، لسه نازله في مول مكه، لسه نازله يا جماعه في مول مكه. احنا ومفيش الا يا جماعه اولنا اهو، اولنا اهو ايه؟ مفيش الا احنا. احنا وايه؟ فرنسا بيضحي. فرنسا بيضحي. البس بقى البس وريهم بقى يابا. فرتك فرتك فرتك. ايوه اضرب بقى فوق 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 فوق. يلا يا باشا. الله ايه ده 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 يا ابني؟ ده يا ابني بص يا جماعه عملنا ازاي، بص عملنا ازاي. بص لو كان هنا والله ما كان يرضى بالكلام ده كله. بصوا احنا اللي عملنا ايه يا جدعان؟ الله اكبر الله اكبر. بص يا جماعه الالوان، بص يا جماعه الالوان يا جماعه. عشان النمر بيعض. بص يا جماعه اللون يا جماعه. ايه ده؟ ايه ده يا جدعان ده؟ ايه ده يا جدعان ده؟ طب ده ايه ده؟ طب ده ايه ده؟ طب ده ايه ده يا جدعان ده؟ الله اكبر بسم الله ما شاء الله. الله اكبر يا جدعان. طب بصوا يا جماعه نسمع الصلاه على النبي كده يا جماعه، الناس كلها تصلي على النبي يا جماعه. عايزين الناس كلها تصلي على النبي يا جماعه كده معانا. خش يا باشا ان شاء الله. لون تاني يا رمضان ولا خلاص؟ خلاص يا جماعه الكرتونه بتيجي مشكله يا جماعه الوان، الكرتونه يا جماعه بتيجي. الله يا خرابي اضرب يا ابني اضرب يا ابني اضرب اضرب فوق. ولا الطبيعه يا اسلام؟ ايه ده يا جدعان؟ بقول لك سيبك من البوست، احنا بتوع الطبيعه. امشي كده مول مكه يا جماعه بتوع الطبيعه، مالوش في جو التصوير يا جماعه ولا جو البص يا جماعه، احنا بتوع الطبيعه اهو. افتح بقى يا باشا اذنك، احنا يا جماعه بتوع الطبيعه والله العظيم الطبيعه عندي احسن من البوست. طب انا هشارككم شهاده لله. بصوا يا جماعه اقول لكم شهاده لله كده، ده يا جماعه البوست ماشي. نسيب بقى البوست نرميه كده، لا على جنب، مش هرميه ما تخافش يا استاذ محمد مش هرميه. بصوا يا جماعه نشوف بقى الايه، نشوف الطبيعه. اقسم بالله في مول مكه الطبيعه بيكسب يا جدعان والله العظيم. بصوا الطبيعه اهو، وده يا جماعه البوستر اهو. انتوا احكموا انتوا، حد وش رمضان اهو يا جماعه اهو، احكموا انتوا بقى. يعني انهي بقى اللي يكسب، الطبيعي ولا البوستر؟ يا جماعه مول مكه بتاع الطبيعه يا جماعه. شيل يا باشا خش الوان يلا. تعالى خش عليا بقى واسمع. استنى بس، لا لا ما تجيبش دي دلوقتي يا ابني ترفدنا يخرب بيتك. خش يلا الوان يلا. طب خش يلا يا موديل، هات بقى البوستر يلا، هات البوستر. قول يا باشا. الكلمتين دول مني لابو رانس. طب قول يا باشا يلا. ابو رانس واحد بس. واحد بس. ابو رانس صناعه في مصر. صناعه في مصر. ابو رانس انتاج محلي. ايوه. ابو رانس ايوه هو وبس. اضرب يا مغربي. حلو كده على لا تعالى انا عايز خد انا همشي لو ما جيتش همشي. خد افتح لنا رمضان، افتح خد انت طلعت. هي بس يا اسلام عشان تبقى ماشي سهله. بصوا يا جماعه، دي يا جماعه بطانيه برضه اهيت. الحاجات دي بنحب المتاحف كده لو احنا اتخصم علينا بصوا يا جماعه اللي هيشيل ولا بصوا يا جماعه عامله ازاي. الله اكبر. ده يا جماعه الخديديه. بصوا يا جماعه حك يا باشا بقى اذنك، حك راسي بقى. الله اكبر. بصوا يا جماعه التطريز، شايفين يا جماعه التطريز عامل ازاي. بصوا يا جماعه زي ما قلت لكم في الاول وفي الاخر، دي يا جماعه لو مكنه معلش مش قد كده او مصنع مش قد كده، اقسم بالله ما يعمل لك الجمدان ده يا جدعان، والله ما يعمل الجمدان ده يا جماعه. مكنه واحده في مصر يا جدعان، عارفين يعني مكنه واحده في مصر؟ عارفين يا جدعان يعني ايه؟ يعني يا جماعه بتعمل منتج جميل جدا بخامه جميله جدا، بيديك شكل جامد جدا جدا. يعني بصوا يا جماعه، بصوا يا جماعه عامله ازاي. بصوا يا جماعه البطانيه بتكون مع ثواني بس يا باشا. بصوا يا جماعه لما تكون البطانيه عامله كده والملايه عامله كده، عايزين ايه تاني بقى؟ عايزين ايه تاني؟ حاجه يا عم الوان يا عم. هات هات يا ابني. تعالى رمضان خش بالنور. هات يا ابني هات يا ابني حط هنا يا ابني. ايه ده ايه ده يا جدعان ده؟ الله اكبر. بصوا يا جماعه لون الكوفرته، لون الملايه، لون الكوفرته يا جماعه بلون الملايه يا ابني. دي يا جماعه بطانيه. بصوا يا جماعه افتح يا باشا. معلش بقى بطانيه كوفرته. بصوا يا جماعه انا اندمجت وخلاص بقى، فانا مش عارف بقى يعني والله من جمدان المنتج انا بقول اي كلام، من جمدان بجد اقسم بالله انا سرحت معاه بقول اي كلام. بص يا باشا هنجيب بس نشوف بس على الطبيعه كده خلاص. ده يا جماعه كوفرته الحلو عندنا ومحدش زينا. ده يا جماعه كوفرته بطقم سرير. ده يا جماعه كوفرته بطقم سرير يا جماعه، كوفرته 4 قطع تمام. ده يا جماعه كوفرته والله من كتر اقسم بالله حاولت الحاجه بقول اي كلام.
انا نسيت عنوان بيتنا اصلا. خش يا عم عنوان تاني يا عم. انت خايف من خصم يا اسلام. الله اكبر. بصوا يا جماعه، بصوا يا جماعه. بتاع كوفرتا بالمنتج يعني بالامكانيات ديت سعرها اقسم بالله مفاجاه. يعني لما تيجوا يا جماعه سعرها والله مفاجاه. ايه اللي بس احنا عايزنا. بصوا يا جماعه الله اكبر. صلوا على النبي. بصوا شكلها عامل ازاي. جمدان يا جدعان، جمدان اقسم بالله. سكه يا باشا. ده يا جماعه زي ما قلنا كوفرتا بطقم سرير. اللي فات يا جماعه احنا كنا عارضين دي يا جماعه كانت بطانيه ماشي. دلوقتي يا جماعه دي كوفرتا بالطقم السرير بتاعها. في اخر لون رمضان ولا مفيش خلاص؟ قد يا باشا اخر لون يلا. بسم الله ما شاء الله. بصوا يا جماعه عامله ازاي. بسم الله ما شاء الله جميله جدا. ايه رايك يا ست ايه رايك الكل في الكلام ده؟ بصوا يا جماعه عامله ازاي. حاجه جميله جدا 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 جدا. الله اكبر. الوانها كمان هي. طب بصوا تيجي بس معانا تقول لي العنوان طيب. ماشي. بصوا يا جماعه اهو. بصوا يا جماعه طبعا كده اه كده مروان. بصوا يا جماعه الالوان. تعالى كده. طب تعالى معايا دقيقه طيب عشان بس رقم التليفون. بصوا يا جماعه اللي عاوز يوصل بكل سهوله يا جماعه ده يا جماعه المحله الكبرى. المحله الكبرى طريق طنطا. بصوا اهو يا جماعه دي يا جماعه قاعه السرايا اهيت. مش لازم لو. طب بصوا يا جماعه مش تعمل زوم فانا عشان اقربها لكم يا جماعه طنطا كيلو 6 امام قاعه السرايا ورمزيه الدهب. اكبر منطقه. بصوا من مكه يا جماعه اهوت. انت يا جماعه هتعدوا الطريق الناحيه الثانيه على طول في ثانيه الا ثانيه تبقى انا عندنا اهو. واسهل طريقه الاتصال بالرقم 012 250 55 99 8. ده يا جماعه اللي هو انت عاوز توصل. وقبل ما يا جماعه نختم معاكم يا رب يكون كده عرفت على قد ما قدرت ان انا اشرح لكم حاجه. انا معلش انا على قد والله في الحاجات دي. وقبل ما نقفل يا جماعه يا رب كلنا نصلي على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.